الموضوع كالآتي. اليوم ويكند يعني بارتي، يعني تتعدل وتكشخ، ما تعرف لا تحاتي. لحظة برسلك لوكيشن، خذ لفة على المكان. هذا واقع مش انيميشن، يعني بتطلع انت فنان. ملابسي كلها من يورو، اتعامل بالدرهم مش يورو. كاشخ ولابس ستايلي، والكل يبون معاي فوتو. جهز نفسك يا خالي، لان اليوم جوي عالي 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 عالي. يلا دي جي شغلنا عقانو تام تويست. اليوم لازم في الهبد ورست، لابس كاشخ ساير استانس حيل. عقانو تام تويست، اليوم لازم في الهبد ورست، لابس كاشخ ساير استانس حيل. صاير انا فلها، وين البيبي راح اشلها.